الحمد لله على هذا التأهل هذا، ونشكر الجمهور اللي حضر معنا بقوة عاوننا، ونقول للحكم المباراة اللي حرمنا بزوج تاع ضربات جزاء باللي ربي كاين، ربي هو اللي راه يشوف فيها الدنيا ويدي كل واحد يعطي حقه. الحمد لله ها هو لكم فيرمينا. الحمد لله الحمد لله، هذا الفوز نهديه للجماهير تاعنا هذا اللي ساندنا، وتحية للاعبين اللي لعبوا بقوة، وكاين ربي سبحانه وتعالى الحمد لله. ان شاء الله ان شاء الله النهائي ان شاء الله تشوفونا، مازال تشوف الفريق في النهائي ان شاء الله. الحمد لله يا ربي ولا في لو ماكسيموم جو بونس، مدينا كلش في 120 مينيت. ربي ما كيما نقولوا ما هذا الاربيت ما باش كيما نقولوا واش حد بان له حاب يدير. جو بونس حاب يمين بالسيف، جو بونس حنا كيما نقولوا القدره الالهيه كانت معنا والمحكمه الالهيه كانت معنا، ووفقنا ربي اليوم وكيفنا في البيناتي، والحمد لله يا ربي الحمد لله يا ربي. السلام عليكم. واش كيما يقول لك الحمد لله اللي ربي وفقنا، وكيما يقول لك ما نسوش خير الانصار اللي عاونونا بزاف بزاف، كما يقول لك ان شاء الله مازال لاسو ان شاء الله بربي. بو هاد الانصار يستاهلوا كل خير، الحمد لله كان معنا ربي، شفتوا باللي تعرضنا للظلم شويه، الحمد لله انتهت هاد التأهل هاد العقارب. التأهل تاع اليوم نفرحوا كاع الشعب العباسي واللي هنا واللي في الغربه، كنت بزاف والماتش كان صعيب بزاف، وكان عندنا لي زوكازيون بعد يشوفوا لا بينالتي. هابي نقول ميرسي لي سيبورتور، سورتو لي سيبورتور، سورتو لي جوار اللي مدوا 120 مينوت افون، يعطيهم صحه كاع. ان شاء الله نزيدوا من قدام ان شاء الله. الجماعه اللي سحب بالعباس كاع لي جوار، وسحب لي سيبورتور ان شاء الله. كانت يعني محكمه ربانيه وبصحتنا، وشكر كاع اللاعبين والانصار اللي كانوا واقفين كرجل واحد. شكرا شكرا والحمد لله. الجمهور العباسي وخاصه ابي. السلام عليكم. الحمد لله بفضل الله سبحانه حققنا التأهل هذه. نشكر كاع لي جوار، ستاف تكنيك، خاصه الانصار اللي وقفوا معنا اليوم الله يعطيهم الصحه، وكانوا اللاعب رقم 12 ونهديهم التأهل هذا، وان شاء الله قادم افضل ونزوقوا باش نزيدوا نروحوا بعيد. الحمد لله كانت مقابله صعيبه بزاف، وين حطينا كاع واش كاين، وربي ما خيبناش، وكما نقول لك الحمد لله والله كما نقول لك. نشكركم الله يحفظكم، وكما كبرتوا بينا ربي يكبر بيتكم. الحمد لله اليوم يعطيهم الصحه. الحاجه الاولى اللي فرحنا بها قبل المباراه هي جمهور اللي ولا بكثره ولا الميدان تاعه. نقول لهم يعطيكم الصحه باسكو ساندونا بزاف سيرتو الماتش هذا. نقول لهم باللي تيقوا عندكم فريق، تيقوا في الفريق تاعكم ان شاء الله بربي نزيدوا نفرحوهم من القدام ان شاء الله. ان شاء الله في كأس الجمهورية ولا في البطوله كما فرحونا هما اليوم، وقفوا معنا حتى لا ديرين مينيت، يعطيهم الصحه بارك الله فيهم. الله يسلمك خويا بارك الله فيك. الفوز الى جميع مناصرين ولايه سي بلعباس اللي راهم يناصروا معنا، ونشكرهم كثير كثير، ونهدي هذا الفوز سكان ولايه سي بلعباس وكل من يحب الخضراء. ولما لا ان شاء الله، ولما لا. احنا شوف راك تشوف اللي الحوايج اللي كانوا ضدنا، بصح الحمد لله ربحنا. ولادي اللاعبين هما اللي صنعوا الفرجه، ومشكورين كثير كثير، وان شاء الله نكفيهم منحه مغريه كان صار. نشكرهم كثير على مناصرتهم للفريق، اللي مساكين يجونا من الصباح هو يستنوا الانصار تاع سيدي بلعباس ما تلقى حتى ولايه. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والشكر لله، هذا بفضل الله. سي فريق المقابله كانت صعيبه اليوم، لعبنا مع غروند ايكيب، لعبنا كره مليحه، اللاعبين طبقوا التعليمات، وهذه المقابلات كانت رجوليه من طرف اللاعبين. خلقنا بعد الفرص، اعطينا فرصه الاولى تاع بالكولمو بالبريمي طون، اون دوزيام طون ثاني اعطينا فرصه ثانيه. لعبنا كاع لعبنا كاع لي ساتو تاعنا، مي مالوريزمون الاربيتراج كان اليوم كان فيسيو، وين نقولوا بشكل ربحنا ولا تكاليفينا من هذا الاربيتراج. الاربيتراج نوزا كاسي اليوم بوندون 120 مينوت، مام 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 كان عندنا بينارتي فلاغون تاع بالغ، وين يقول باللي ما شتاش جدود وشكون ما شتاش، مي سي كراف. هذه كوب دارجيري، كوب دارجيري هي اللي تختار اللي كسموه
بون كانت كاينه عداله الهيه الحمد لله، ما من اللاعبين كانوا كونسونتري السوجي تاعهم، وبفضل الله وصلنا للبنالتيات وراكم شفتوا كان ديلاطاج، وكي ربي بغانا نتأهلوا الحمد لله. بون كونتيناسيون في ليكيب تاعنا ان شاء الله. هي الكاس هي تختار ليكيب تاعها، المدرب يعاونوا. شكرا. هي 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 الكاس تختار الفريق، احنا نلعبوا ماشي هدف بصح غادي نلعبوا كاع لي زاتو تاعنا، غادي قالوا صدر نلعبوا ابو، وان شاء الله ان شاء الله تكون من المكتوب تاعنا ان شاء الله، خاصه الانصار باسكو بداو يجوا بكثره، ونتمنى هذا الستاد نشوفه معمر كيما زمان ان شاء الله، ونهديه هاد اللعابه باسكو اليوم كانوا ماشي رجال، هما رجال كانوا بطولين زعما، كان يستاهلوا الميريت، يستاهلوا بزاف صراحه ماغري بو ديفيكتيف تاعنا. ونا استاد عرفنا كي صرنا جروب، كان كاين ديسيبلين، كاين اخوه بعضنا بعض، والحمد لله مام لي ديريجون اللي جاو جابوا ثاني، هما ثاني جابوا واحد الطبعه خاصه، جابوا النيه، جابوا بدراهمهم، وجابوا زعما خلاو اعمال تاعهم وقابلوا هذا الفريق يستاهلوا. هذه ثاني نهدي لهم هذا الكسمو، ما يسالكش هذا التاهل ثاني من هدوه مسيو الوالي حطاه محمد اللي عاون الفريق بزاف، ولا عاون مدينه بن عباس، وهذا الفريق قد تقول هو اللي كونه، هو اللي عاونه نهدوا له اطراف الهداف هذا التاهل، وان شاء الله باذن الله لكن من المكتوب الكاس هي معاه ان شاء الله. احنا مازال مرحله عوده تكون صعيبه، ونسى دو ريكري دي سان جوار اللي يجيبونا ان بلوس، وان شاء الله نحضروا فيها في هذا الماركاتو حاجه قليله نحضروا فيها مليحه، وان شاء الله اللعبه يرتاحوا لنا من لي بلوزور، ونخموا في لوبجيكتيف تاعنا هو المنتج بزاف والله بزاف. سيتو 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 اللعبه والطاقم، مام الطاقم كيما يقول لك الاداري الفني لي زونترينور الميديكال اللي راهم يصوروا اللاعبين، الطاقم تاع الماتيريال ثاني ميلودي هذه باينه راه اونسيان كوتش. بون نتمنى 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 هذه الفرحه، هذه نتمنى هذه الفرحه دوم ما يخفالكش، ما يخفالكش ما يخفالكش، هذا التأهل شاركوا بزاف الناس اللي يخدموا في الخفاء، واحد مجيد منهم. سي تو دوا فير ان ديبلاسمون ابي لاباس تو لي سي كو سي ان ماتش ديفيسيل، ان ماتش دو كوب سي اوسي ديفيرونت كوم ان ماتش دو كومبيتيسيون دو شامبيونا، الوغ سي توجور لا مونتال كي جو. Si tu arrives sur un match nul et tu dois jouer le prolonge et après les pénalties, c'est toujours dur. Il y a une équipe qui gagne, il y a une équipe qui perd. Aujourd'hui, c'est nous qui avons perdu et c'est le Villabès qui en a gagné. C'est dommage, mais on doit accepter, c'est le football, on ne peut rien faire. C'est dommage, mais c'est la vie. Ouais, je pense que le premier match, on n'a pas mérité de perdre parce que le deuxième mi-temps, on a complètement dominé. Aujourd'hui, c'était un match difficile, comme j'avais dit, c'est un match de coupe. C'est toujours la volonté et la mentalité sur le terrain qui compte. Tu as vu deux équipes qui étaient vraiment fatiguées, qui ont donné à fond pour avoir une victoire. Mais, ça n'a pas marché, alors les pénalties ont décidé qui a gagné aujourd'hui. Oui. Ça, c'est toujours quelque chose mental aussi. Hein. C'est la concentration, c'est la fatigue, il y a tout. Il y en a certains joueurs qui ne veulent pas tirer parce qu'ils étaient trop fatigués. Alors, il faut choisir. C'est dommage que ça passe à ça, mais il ne faut pas maintenant mettre la pression sur les joueurs. Ça arrive dans les meilleures équipes du monde aussi. Hein. Oui, pour les supporters, c'est dommage, je le sais, mais aussi pour les joueurs, pour le président, pour l'équipe qui fait tout. C'est toujours dommage, mais on ne peut pas dire qu'ils n'ont pas donné. Ils ont donné les joueurs, ce sont les pénalités qui sont décidées. Dommage pour les supporters, honnêtement, mes excuses pour ça, mes excuses pour le président, pour l'USMA, mais c'est dur dans cette phase, c'est Dieu qui décide. Déçu, on est déçu parce qu'on a fait une très grande prestation, on a beaucoup plus joué au ballon qu'eux, et forcément, donc, vu qu'à la fin on n'a pas réussi à passer le tour, on est très déçu. Nos supporters étaient venus nombreux, on voulait leur faire plaisir avec une très belle victoire aujourd'hui, ça s'est pas fait. Et malheureusement, bah, on fait que, on
fait que entre guillemets couler le navire. Après moi c'est pas mon but de prouver ma place. J'essaie de donner le meilleur de moi-même. Aujourd'hui il fallait que je donne le meilleur de moi-même pour essayer de passer, pour essayer de faire un maximum pour qu'on passe ce tour-là. Et malheureusement on n'a pas réussi. Et donc voilà, maintenant on va se concentrer sur le championnat et sur la Ligue des Champions qui va arriver le mois prochain, Inch'Allah. Comme je l'attendais, c'est une équipe très très costaud défensivement avec de bons joueurs offensifs. C'est une équipe qui joue au ballon, donc ça a été un bon match. Et donc voilà. Yeah.